مع انه الحال ابدا مو ماشي، الميكروس والله لساته ماشي، وفرامه مبلط سجمانه مشاحط، وفرشه جوا مليان فشاشي، ولحتى يضل هالميكرو ماشي لازم بالحال وقف طناشي. طبعا مثل التوتو ناولته الهوية، بناوله الهوية وبناوله ابوها كمان، المهم يبلشوا يسعفوه للمسكين. لك بلش ينفض نفض يا حرام، واصفر مثل الكهرباء. تحت عيونه اسود، اسود. كرتعة، في كرتعة، في كرتعة منيح، وكز على اسنانه، عم يكز على اسنانه شي. اي والله. إيه هذا كزاز ما في كلام. هلا اذا كز على اسنانه معناتها كزاز؟ شو هيك الشغلة شلف؟ شو يعني لو قايل لك عاضد على اسنانه شو بتصير عضاد؟ طيب اخي حميرة. حميرة؟ شو ما بتزبط؟ لا طبعا. معناتها اكيد ابو كعك. ابو كعب مو ابو كعك، لك انت شو انت؟ اخي انت ما بينحكى معك بنوب. رو رو شباب، والله لسه ما بدك الا القرق، حقك علينا عمي. لعمى بقلبك شو مشلوق. لا خلص ابو الشهود معيتك روح، بالله كمان شو صار؟ بس اوعى تفكرها او حتى يخطر ببالك تقاطعني. خلص امرك والله امرك. ماشي. من بعد ما هالانسان اللطيف المهذب اخذ مني الهوية، سمحوا لنا نفوت الزلمة على الاسعاف. حلو، وبعدين؟ سندته لجوا لحتى وصلته على التخت تبع الفحص، ووقفوا كلهم يزوروني من فوق لتحت. العمى مين هدول؟ ممرضات والدكاتره. بعدين الممرضة قالت لي شو مستني؟ رفعوا على التخت اوام، شو بدنا نسعفوا على الواقع؟ يا لطيف، ورفعت لهم اياه؟ طبعا لك شو بدي ساوي؟ لانه لما سالتها هلا انا بدي ارفعه، قالت لي لكن انا ارفع لك اياه. الله يهويك يا ابو الشود، لك والله انت الدب، مو بس جبته لكرمك، كمان لعبته حولي مولي. لسه هيا محلاها الخير لقدام. ولي؟ هات لشو؟ سطحنا لهم الزلمة وبلشوا يفحصوه، طبعا هو لساته على نفس الحالة، متكرتع وعم ينفض. فجأة الدكتور قال المريض صاير معه هبوط بالسكر، عطوه السكر. ايه؟ والله يا سيدي هالممرضة ما كذبت خبر، مشيت لزاوية غرفة الإسعاف وسناولت علبة سيريلاك قديمة حاطين فيها سكر، مشان المتة يعني، وراحت عبت لك معلقة أكل كبيرة سكر ودحشت لك إياها دحش بتم هالمسكين. الدكتور؟ لك الختيار شو الدكتور؟ ايه ايه صحيح. وهو بدون شيء بالزور عم ياخذ نفس. ولي؟ وبلش السكر ينوفر لك من تمه، يعني كنا بهبوط سكر صرنا باختناق. يا ربي دخيلك، فتنا بقصة لا أول ما لا أخير. أنت هيك بتفكر، حط هيك الدكتور ودحه شو دحه؟ إيه مو بس بلع السكرات، رح يبلع لسانه وراهم. إيه شو هالدكتور هذا الله يحميه، بحركة واحدة حل مشكلتين. لا على كيفك، بقى لما بلع الختيار السكر استقرت حالته شوي، قام بلشوا يفحصوا طبيعي وحولونا على القلبية. حولوكم؟ هو فهمنا، انت شو دخلها؟ شو دخلني؟ مين بده يسند الزلمة من قسم لقسم ويطالعوا على التخوم؟ يا حبيبي. فحصوه قلبية طلع سليم، بعدين حولونا على الاشعة، سندته لهنيك ليصوروا له صدره وبطنه، وقفنا قدام الجهاز، قام شو بيقول لي الدكتور؟ رخيله. رخيله؟ قال لي رخيله. ورديت عليه؟ شو بدي ساوي؟ رخيت له؟ رخيت له. زلمة جدك لا فال على احبابك، رخيت له؟ اخي رخيت له، إيه بس الحمد لله طلعت الصورة منيحة وكل شيء سليم. حلو، طالما كل شيء سليم ليش ما اعطوك هويتك وصرفوه؟ لك بالاخير بلش الزلمة يصحصح، قلت لحالي اجى الفرج، لسه ما بلش يحكي مشان يفهمهم انه انا ما دخلني بالموضوع، تشردق بشوية سكر كانوا لسه علقانين بحلقة. وشو دخل شردقته بهويتك؟ شلون شو دخل؟ كان بده يقول لهم انه غط على قلبه عند موقف الميكرو، قام من الشردقه ما قال غير ميكرو ورجع غط على قلبه. وليه؟ قام تهموني اني انا داعس بميكرو. ما قلت لك خرجك الله لا يقيمك، انت الدب. بعرف انا الدب جبته لكرمي، وكمان انت الدب لازم تبقى تجيبه لكرمك مشان يبقى يلتقى لك يا دب مين يجيبك على كرمه.